50 60 يعيط درويش مزيان. هو عطاه 50000. حتى 80000 ريال هذه والله الا 80 82. شادين حنا المعقول اصحابي عطاونا 87 هي اللي كاينه، المعقول هو اللي كاين. المليح يعيط 100 قال لي الباقات الخاويه اش غنديروا به؟ اخويا 58. عطاو 8 شحال. مرحبا بكم مشاهدينا، كنتواجدوا اليوم في السوق ديال ولادي عيش نواحي بني ملال بتاريخ 8 ماي 2026. اليوم جينا للسوق باش نشوفوا كيفاش دايرة، واش الغنم داخله ولا مازال ما داخلاش. نتمنوا ان شاء الله ان السوق يكون مزيان وان كل شيء يعيد وتكون الامور بخير وعلى خير. ما تنساوش انكم تابونوا معنا، تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش يوصلكم ديما الجديد. تحياتي لكم. السلام عليكم. سالينا اخو، عطيني 100. بارك الله. وشحال بغيتو؟ قلنا اش تقول لنا انت؟ الا ما يتزاد. بغينا ما يتزاد. اش داير في السنانه؟ رباعي. رباعي. بارك الله، الله يسخر. كي داير السوق ديال ولادي شنو؟ زين. مخير. خير. بارك الله عليك. واو عندنا حوليه. 88. بارك الله. هذا عاطينا وياك سيدي 88000 اليوم في الجمعة ديال ولادي عيش. اش داير في السن؟ ثنايا. ثنية هذا ثني تبارك الله. الله يسخر الامور. شحال عطاو اخويا؟ 67 اللي عطاو. الله يسخر. لينا الخير اخويا. خويا عطاونا اللي ثابتة 95 اللي ثابتة. 95 اللي ثابتة. شحال باغي فيه؟ نطلبوا فيه 100. 100. اش داير في السنان؟ اثنين. تبارك. هذا ديال العياد هذا. ديال العياد اخويا. روح الدريره مليح. الله يسخر الامور. شحال اخويا الثمن ديال هذا؟ خويا هذا 120. 120. هذا عطاو 120. لا لا الحوي 120,000 ريال هذا. سنان الحديد. سنان الحليب 120. بارك الله. الله يسخر الامور اخويا. شحال اخويا عطاو هنا؟ 56000 هذا. السوق ديال ولادي يعيش اليوم. هذا شحال اخويا؟ 56. 56000 ريال هذا. الله يسخر الامور. شحال عطاو هنا؟ اخويا 58. عطاو 8. شحال بغيتي فيهم؟ وشحال تتقول؟ قلنا له 60. 60. جاب الله. 58 تيقول 60. يا زوين كارثي. هادو ديال الكسيبه. ديال الكسيبه. ديال الكسيبه ديال العبد. ايه ما تحيد واحد. كاين الزين، كاين المليح. كاين الزين، كاين. كاين المليح. الدريويش يعيد مخير ان شاء الله. ولكن هذا ماشي ديال العيد هذا. هذا ماشي العيد. العيد هذا قالوا العيد هذا مالو؟ يعيد هذا. يعيد هذا مخير هذا، دريويش يعيد مخير. هذا بدري هذا. هذا بدري، بدري سنان الحليب. كيفاش قلتي الدرويش يعيد مزيان؟ اي الدريويش يعيد مزيان. 50 60 يعيد الدريويش مزيان. مزيان. كاين الثمن شوية في السوق؟ لا ما كاينش الثمن الحمد لله، الثمن مناسب. ثمن مناسب ثمن. و60 دابا 60 شوية الدراويش. 60 الدريويش 55 60 يعيد مخير. يعيد مليح. يعيد مخير ان شاء الله. اللهم امين. بارك الله عليك. تالينا با شحال عطاو فادو؟ 85 لواحد. هادو عطاو 85000 ريال لواحد. شحال باغيين فيهم؟ 100. بغيتو 90. ابغى عاد 90 اش 100. بغيتي حتى 100 وانا بغا عاد 90. بارك الله عليك. الله يسخر الامور. مولاهم تيقول 90 عطاو 85 واحد 5000 ريال. الله يسخر الامور. الله يسخر لك. عطاو اخويا؟ ها؟ 84 اللي عطاو. شحال باغيين فيهم؟ تيقول 86 عطاو 84000. بدري هذا. البدري هذا انا حافظك. البدري ديال الماكلة. البدري الراجل زين البدري. كي داير السوق ديال ولاد يعيش؟ بارك الله يجعل البركه، السوق بحال تحرك شويه. طلع الثمن شويه. واه طلع الثمن شويه. ما كانش بحال السيمانه اللي فاتت، راه شويه. كانت شويه رخيصه واه، لا طلعت كاع من نهار الاثنين. بحال دخل الشاري شويه. واه دخل شويه، دخل شويه. لي الدراويش شحال باش يعيدوا ولا؟ تعدى كيتعداو، قال لي اللي بغى يشري المليح يعيط 100، قال لي الباقات الخاويه اش غنديروا به؟ الدرواش. نهضروا على واحده دريويشه عندها. الدريوش يعيط ب 50 55 40 45، كل يدي قدرو. ينشط الدراري. ايه ينص الدراري. الواحد كل يمشي على جهته. كل يمشي على قدرو اخويا. ما نبقاوش نكذب. الله يرحم لك الوالدين. راه كاين حولي ديال مليون، كاين ديال الله يحفظك، كل يعيد على قدره، ما كاين ديك الكلام كذوب ما عندنا ما ندير. العام هذا كل عام تنقولوا العيد غالي يجي يعيدوا الناس. وي صافي، راه باقي الراخين راه غادي تغلى عليهم، ها قول لهم تعداك راه باقي الراخين. انا نقول انا غادي ياك. ايوا تعداك راه عطيك. غادي يعيدها الاخر يعيدها ب 40000. كيفاش؟ والاخر يعيدها ب 40000. والله. السلعه كاينه. وتعداك. واش الخير؟ اليوم هذا واحد التناقض. ها يعيدوها ب 30000 ما عرفت من بغا يجيبوه، حتى راه كاين الغلايه. لا فين كاين الغلايه؟ هذا بشحال؟ كل هذا هو التناقض، هذا قال لك اسيدي كاين الغلا، هذا قال لك راه كاين الرخاء. واه يا سي والله ما حطوهم لما جمعوا راسهم للدواء. انا الناس راه كاينه اللي مقاطعه الحوليه. دوزنا انا وهذا الله ما يربحهم. يعيدوش. الله يربحهم ب 50. هزوز. هذه راه هو عطاه 50000. حتى 80000 ريال هذه والله الا 80 82 كذوبات لاش؟ عطاه 50. اش عطى هذاك عارف هذاك. 52 هو قال لك ب 40، انا عطيته 50، هاي طلع. سير بحالك. واش 50 ديالتهم حلاوتهم؟ حلاوتهم. ابونا قال لي لا لا، قال لي بلا حلاوه، راه بغينا نوض لك البلا اليوم البيئي مع 40. راك اشوف راه حلاوتهم هي 50. ايوا. الا جيتي تشوف. لا 52. 52 باش 20. لا يا رانا صاد المعقول وجهك. دابا قول لي انت دابا مول لا كاين البيع. الغلا. وجهك يا. المنطق الحقيقي ديال والله سيدي لا كاين الغلا. والله سيدي لا كاين الغلا 80000 80000 ما كاينش. كاين الغلا كاين الغلا. وحنا حنا بغينا فيهم 85 الا زاب الله. هو قال لك 42، انا قلت لي 50 قدام باعهم. شحال عطاو اخويا في الحولي؟ عطينا 72. 72 تبارك الله، 72 الف تبارك الله. الغلمه راه كانت زينه، راه كانت بزاف تتعمر السوق واحد الوقت، وهيني دابا ولات قليله. واش عطاو اخويا؟ 87 بارك الله. هادو ب 87 بعدا منطقيه، 87 ثمن منطقي. الثمن عندك مزيان اليوم؟ لا مزيان مزيان. انا جيت درت في السوق، كاين شويه ديال الكذوب، كاين شويه ديال ما فهمتش علاش. لا صاحبي سادي. شي تيقول لي 90 ربعه صغير، شي بعدا على الاقل تيبان الثمن ديالهم. صافي سادي، حنا المعقول اصاحبي عطاونا 87 هي اللي كاينه، المعقول هو اللي كاين 87 اللي عاطينا، راه جوج ما كاسرينش وجوج كاسرين 87. هذا هو المعقول. السي ولا بعدا كبار، السي طلع. كاين شويه ديال التفتيف في السوق. كاين. كاين الكذوب كاين. كاين اللي كتب على راسو، والمعقول هو اللي كاين. الغلم باقا طيح. باقا من قدام الخير باقي موجود، باقا كوارا راكده، باقا الخير موجود الحمد لله. اللي صبر راه يعيدها باش صبر، اللي صبر واللي بغى يدير دوك راه ياكل يزرب راه غادي ياكل السحط. هذا تبارك الله 87، ولكن راه حواله كبار تبارك الله، حيت انا شفت شي وحدين اخرين تيقول لي شي ثمن ما يمكنش، صغيورين تيقول لهم 80000 بزاف. هادو والله يسخر الامور والله يسخر لك.